والكرم يا حليف العلم والحكم نبي النبي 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 نبي النبي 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 يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني وتردي رسول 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 يا رسول الله يا أنت يا إمام الأنبياء الأمناء خاتم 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 وصلاة الله خالقنا تتغاشى سيد الأمم مصطفى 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 أحمد المختار سيدنا عدد العورات باديامي كامل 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 نبي النبي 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 نبي النبي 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 صدق الله العظيم.